انا normalement ما تنترينيش بالدراري الصغار، فهمتي؟ انت دخلتي على وجه امك، فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ donc غادي ما حيش ماشي عند سميتك القباج غنتريني بك بوحدك، تيتجمعوا الدراري. فايت déjà تتريني انت؟ آه، كنت كنتريني. اش كنتي تتريني؟ full contact. اجي شويه، انا غتوقف بحال ماكو. انت شوف، دير راسك بحال غتصرفقني. ما حشمتيش؟ ها ما حشمتيش؟ هادي هي الترابي على صيفطاتك امك. هادشي علاش. ريح ريح، انا جاي، ريح. ودور معايا. انا غنرجع وندورك على راسك، استنى انا جاي. فلوس فلوس زوينين، ولكن مبقاش فيهم بركه من نهار ولات البنكه. انا برك يعاود ليا شحال هادي ما كانش البنكه، كانت البنكه عندهم في المخاد تحت السدادر، ما كانش les frais، كان الفار. با كان مسلط عليه واحد الفار كياكل الزرقات. عرفتي النهار اللي شدو واحد القتله دار لي هو فار، دار لي با قتل الكلاب محطوط، وما تهنى با حتى النهار اللي بينوا البنكه. البنكه في الخشاره النوبة الاولى ماشي بحال دابا، كتدخل كتلقى les sécurités، الناس الصف. كانت البنكه شحال هادي كتدخل عندهم شريجم صغيور، كتدق عليهم كيمدولك شغل النفحه. النهار اللي جمع با 1 المليون مشى عندهم دق عليهم، حلوا ليه، عطاهم، بغاو يسدوا، قال لهم عافاكم دقيقه، جبدوا الفار، قلت له فوق منهم الله يجازيكم بخير. انا ما كاين اللي كيبقى فيا كدا، داك اللي تيقول انا خدام مزيان وكنتخلص مليون، هو اصلا مليون ما كيشوفهاش، كيدوزو يديك للبنكه، كيمشي مسكين هو كيبقى يجبدها غير ب 100 درهم، ب 50 درهم، كيجبك الله بحال كيدوروا معاه. لا حلاوة الخلصة هي نتخلص ب 20,000 ريال للشهر ونمشي عند المعلم وناخذها ونعيش بها، نشدها ندخل الدار شمها اش قالت ليا، شت والديها فوق ناموسيه والنعس. واه رشقات ليا كاع، نطلق الشعبي بقى نغرم على راسي فلوسي، وانت قيمتك غادي 100 درهم. انا راه حيدت ال guichet على قبل جده اصلا. جده واحد النهار خرجت معايا، قلنا نضربوا دويره في قيصريه، قلت لها نجبدو شي بركه، قالت لي زيد. مشيت جبت داكشي قسم الله، زدنا لقيت جده ما كايناش، لقيتها خاشيه راسها في ال guichet بكا، الله يخلف عليكم اوليدي، تهلاو في رايتين، راه يخدم ويرد ليكم. وكثر من هادشي، في الليل جمعت العيالات وطلقها عليهم، قالت لهم وليدي تبارك الله واعر، كيدق على الحيط كيمدوا ليها ب 1000 ب 2000، سيري دقي انتيا. لا نقول لكم واحد القضية زوينة في هادشي ديال الفلوس، هي ملي كيسافروا مالين الدار، مالين الدار كيسافروا تيخليو لك الفلوس باش تصرف على راسك. كاين اللي كيتهلا في راسو، 3 ايام الاولى كاين غير الماكلة، l'avocat، البيض، 5 غداوات، 5 العشاوات. كتفوت ديك 3 ايام كنقص الميزانية شوية، كيولي السيد يفيق حتى 12 باش يدير فطور وغدا. كدوز يومين واحدة اخرى كيولي يصوم، ها الامام بدا يدخل، كيزيد شوية كيولي يصلي، كيصلي غير الجماعة باش يتغدى مع دوك صحابك كيسكتوا برا. واحد القضية كطرا بزاف، قمة القمع على الانسان في ال guichet، هي شي واحد كتلقاه غادي هو خطيبته، يقول لها كيبغي يعقلها، تيقول لها ما نمشيوش نتقهواو، يلاه نجبدو نكيشي نتيريو. كيفاش تقول لها وقف حدايا، توقف، كيبغي يجبد داكشي ما كتعطيش، تقول لها نشوف شحال عندي، كيدخل ال compte كيلقى عنده 99 درهم، كيدور عندها تقول ايوا ياكلونا في رزقنا هادو ولا شنو، يلاه معايا عندهم. كيدخل عندك السيد اللي جالس تيقول لها السلام اختي بخير، يا سبحان الله، هاد الدرهم فيها ساعة فاق في 100 درهم قد قد. قالت لي لا خويا ما عندي كاين لا، وتي له حامل تلقى لها من الليل مالك يوم. والواعره بزاف هي ملي كيصيفطوا لك mandat ديك، mandat كيصيفطوا واحد النمرة، ديك النمرة، كتمشي تاخذ بها ال mandat. واحد صاحبي صيفطوا لي نمره بالفرحه دخلها في تعبئة، مني مشى بغى يجبد الفلوس قام خرجوا. تشكى عليهم واحد وصلو في message. هو دابا شي هادشي ديال الفلوس راه مزيان، ولكن الله يخلينا صحيحنا، راه الصحة تجيب الفلوس. ها هو الدري مسكين صاحبي، صديق الطفوله، بصح كبرت انا وياه، مسكين مريض، مشى الطبيب دوز ليه، خرج التحاليل، مشى دوزهم، مسكين ب60,000 ريال غا مسلفها. جا عند الطبيب عطاها ليه، قرا الطبيب التحاليل، قال لي الحمد لله ما عندك والو. قال لي شنو هو؟ قال لي الحمد لله راك ما مريضش. قال لي وراه انت اللي مريض اللي كتقول لي ما مريضش، وبربي دابا تلقى لي شي مرض، دابا 60,000 ريال غنسلف انايا، ولا تلقى لي شي مرض، ولا شوف ها لا شوف ها نزيدك 1000 درهم وفتح ليا.